فنان حقق معجزة في زمن قلت فيه المعجزات، وده لأنه قدر يأسس أول فرقة مسرحية للصم والبكم واللي بتقدم عروضها على إيقاعات موسيقية مختلفة، وللسبب ده أطلق على رضا بيتهوفن العرب. طبعا البداية جاتني في سنة 2000 تقريبا لما التحقت بالعمل كمشرف للمسرح في مدرسة الأمل والصوم بالمحلة. ولما دخلت العالم ده طبعا أنا داخله بناء على رغبتي، بس أنا ما كنتش محضر للتجربة دي ولا محضر للموضوع ده يعني. فطبعا لاحظت إن العروض المسرحية للصم والبكم بيعملوها بشكل عام كلها بلغة الإشارة. فمش كل الناس بالتالي بتعرف لغة إشارة، وكمان مش مطلوب من كل الناس إنها تعرفها يعني أو تتعلمها، ولكن احنا عشان في محاولات يعني إن احنا ندمج الناس دي في المجتمع، فلازم ندور على الوسائل اللي تفعل الدمج ده واللي الناس تتقبله وتفهمه كمان. فأنا اعتمدت في الأساس على خبراتي الفنية ديت كاستعراضي وكموسيقي، وحاولت إن أنا يعني كده على سبيل الهواية يعني إن أنا أبتكر لغة فنية تقرب ما بين الصم وما بين العاديين بعيد عن استخدام لغة الإشارة. بعد كده طبعا بدأت أختار العناصر اللي هي اللي عندها ميول فنية، مجرد ميول فنية، وبدأت بحوالي 4 ولاد و5 بنات كانوا دول النواة الأولى لفرقة الصامتين. رضا بيعتبر صديق الصامتين، بدأ فرقته بعدد قليل من الصم والبكم ووصل عددهم لحد دلوقتي حوالي 22 عضو. قدر بخبرته انه يحببهم في فن المسرح لكن بعد صعوبات كبيرة. من ضمن الصعوبات اللي قابلتني او يعتبر اهم الصعوبات اللي قابلتني ان انا ازاي اخلي الاطفال اللي هم الصم ينفعلوا بالموسيقى اللي هيشتغلوا عليها عروضهم طبعا وهم مستمعينها. فهنا طبعا يعني وجهنا الحس الفني لبيتهوفن، ان انا اقرا عن بيتهوفن كتير واعرف ازاي هو كان بيألف الموسيقى واتعرف عليها وهو اصم. عرفت لما قريت عن بيتهوفن عرفت ان هو كان بيتعرف على الموسيقى اللي بيعزفها عن طريق الاتصال العظمي. ان هو كان بيحط راسه على جسم البيانو او الكود بتاع البيانو ويحس الذبذبات الموسيقيه عوضا عن سماعها. فهنا طبعا انا اخدت التكنيك بتاعه اللي هو الاتصال العظمي ده وطورته او حورته بحيث ان هو يخدمني في تجربتي مع الاطفال الصم، وخدمني هنا برضه خبراتي الموسيقيه ان انا موسيقى اصلا. فبقيت اخد القطعه الموسيقيه اللي احنا هنشتغل عليها واخد النبض بتاعها او التيمبو بتاعها الموسيقي واحوله لبيت، وابدا انقر البيت ده على كفوف او اكتاف الاطفال الصم بحيث ان هي مناطق عظميه فيحسوها، وابدا اديلهم التيمبو الموسيقي اللي هم هيشتغلوا عليه، ونبدا نعمل توافق ما بين الحركه الاستعراضيه اللي هم يشتغلوها والنغمات الموسيقيه اللي هم هيشتغلوا عليها. فرقة الصامتين للأداء الحركي هو ده اسم الفرقة، وبطلها هو رضا اللي قدر يشترك بالفرقة في مهرجانات مختلفة. شاركنا في مهرجان الرقص المسرحي في الأوبرا في 2006، ده كان قدمنا فيه عرض أجنحة صغيرة، وشاركنا بعرض نيران صديقة في احتفالية منظمة الصحة العالمية في المركز الثقافي الفرنسي، وشاركنا بعرض دموع الفرح في 2008 كان حضره السفير الأمريكي فرانسيس لوتشاردوني. ودلوقتي بنحضر عرض جديد اسمه بيتهوفن أنشودة الحب والسلام. رضا قدر يخلق لغة التواصل بينه وبين الصم عن طريق الفن، وقدر الصم والبكم كمان انهم يخترقوا عالم الاسوياء ويخلقوا لنفسهم هدف في الحياة عن طريق حبهم وعشقهم لأبو الفنون المسرح.